مرحبا. مدينة. كيف؟ مرحبا. الو. סועד לעבזי סופרת ומשוררת פמיניסטית אלג'יראית שחיה בצרפת היום. אותה הכרתי דרך הפייסבוק, שפנתה אליי וביקשה טקסטים שכתבתי לאנתולוגיה בצרפתית. סועד, כמו הגיבורות ביצירות שלה, עברה מסע אישי מאוד מטלטל בדרכה לשחרור מהחברה בה היא חיה, ולכן היא כתבה את טונג'ז, רומן שמתאר ארץ חדשה ובתוכה עבור נשים. سعاد، هلا عندي أسأل على المحل تبع ليه تركت الجزائر؟ أول مرة تركتها لما كان عمري 23 سنة، يعني مباشرة بعد الدراسة في الجامعة. أنا درست أدب ولغويات بالفرنسي، وتركتها وقتها لأنه كان بالنسبة لي الطريقة الوحيدة للتنفس. كنت حاسة حالي أختنق في مجتمع كان خانق بالنسبة لي. وأنا يعني كالكثير من الشابات والشباب في العالم، مش غير في الجزائر ولا في تونس، كان عندي رغبة في التعرف على مجتمعات ثانية. كنت حاسة حالي كأني أنا كل مرة نطلع برا كأنه طالعة على حرب، طالعة على معركة. في هذا ولأسباب أخرى ما كنتش حاسة حالي في بلد فيها نطور ونحس حالي عايشة بأمان وبحرية. فوقتها طلعت لتونس وعشت في تونس، كنت أستاذة فرنسية في تونس. اختلفت التجربة بتونس سعاد؟ نعم. إلك كمرأة؟ نعم. اختلفت التجربة بالنسبة لي في تونس، ومن أول دقيقة، من أول ساعة حسيت في وحده، هي عامتها كان 91، حسيت اختلاف كبير. يمكن كمان لأنه قدرت بسهولة، وهذا كان شيء من 7 يعني مستحيل في الجزائر، حصلت على، قدرت نأجر مكان يعني شقة. هذا كان أول تحرر لي، إنه كنت نقدر نطلع من العيلة ونسكن في مكان، يعني نشتغل ونأجر مكان، وهذا كان شيء مستحيل في 1990 وفي الثمانينات، كان مستحيل في الجزائر. تركت في 2002، تركت تونس لأنه صارت الأجواء خانقة من نظام بن علي. خانقة من قبل، بس صارت مع الأيام أكثر. ما كان تقدري تحكي عن السياسة في أي مكان، لا في التاكسي ولا في المقهى ولا، وكان في كثير ناس يوقفوهم وناس ما يقلقوهم في حياتهم، لأنهم كانوا يعرفوا أنهم كانوا ضد النظام. فوقتها أنا صرت أحس بملل، وطلعت لتولوز، طلعت لفرنسا ورجعت للجامعة، ورجعت أدرس. عملت دبلوم جديد في فرنسا. أنت مع 3 هويات، في الهوية الجزائرية الأولى، وفي التونسية، وفي إسا الفرنسوية. إيش معنى إنه تنتج؟ لا، أول شيء إنه تكوني امرأة مع هاي الهويات، وإنه كمان تكتبي وتنتجي من هاي العوالم أو من هاي الهويات. يعني الإنتاج في 3. فأنا عندي هويتين اللي أضفتهم على هويتي الأولى، على أساس إنه أنا نحب نشوف حالي من برا. قلتي قبل إنه أنت ما موضوع إنه تكوني أديبة وروائية ما كانش على الأجندة بالأول، كيف صار؟ كيف صارت سعاد أديبة وروائية؟ كيف صرت أديبة وروائية؟ مريت بأزمة كبيرة، ووقفت عن العمل ومرضت، يعني صار عندي انهيار عصبي. فبعد لما صار الانهيار العصبي، أخذت دواء مضاد للانهيار. ولما صرت أتعافى، فكرت، قلت أنا سعاد أنت عمرك هلا 44 سنة ولا 43 سنة، إيش يقدر ينقذك؟ كيف؟ ما هي النجاة؟ لك كشخص، يعني كفرد، كمواطنة. فكان بالنسبة لي الجواب بديهي، كان الكتابة. الكتابة والنشر، يعني الكتابة ما كانتش كافية، كان بدي أنشر. فوقتها كتبت أول مرة، كتبت الرواية، أول رواية كتبتها بطريقة شعرية، كأني كتبت قصيدة طويلة فيها 200 صفحة. بعدين راجعتها وأعطيت لها شكل، فكرت إنه تكون أسهل للنشر من شان دور النشر تقبلها. وعلى فكرة الرواية طلعت من يومين للمرة الثالثة مع دار ثالثة للنشر. فتنجز تحدث في بلد خيالي فيه النساء والرجال منفصلين. هي من أجت الفكرة؟ شو القصة؟ هي قصة تونجاز. تونجاز يعني تونس والجزائر. من تونس والجزائر يعني من تجربة شخصية حميمية كونت بلد اسمه تونجاز، يعني تونس والجزائر. وهو بلد كونته امرأة اسمها للا النوبية، يعني السيدة النوبية، مع اثنين بنات الخالة وبنات العم، هربوا مع بعض لإنشاء للحرية، ليتحرروا من مجتمعهم. بدنا نروح على الأنطولوجيا اللي أصدرتيها سعاد، اللي هو يعتبر عربيا وعالميا عمل اللي هو جدا نادر، لأنه أنت اخترتي كتاب غير معروفين أدبيا وعربيا، وترجمتيهم من اللغة العربية إلى الفرنسية. احكي لنا شوي عن، احكي لنا عن فكرة المشروع، منين أجت فكرة أنطولوجيا لكتاب غير معروفين؟ فكرة الأنطولوجيا جاتني لأن من التجول في فيسبوك، لأني كل مرة كنت أقرأ لنصوص تعجبني، نصوص شعرية قصيرة ولا طويلة، لشعراء غير معروفين من العالم العربي، يعني يكتبون بالعربية. فأنا نعرف بيت شعر ينشر كل سنة أنطولوجية أو اثنين، عدد أو عددين، من شعراء العالم، من شعر العالمي. فاقترحت عليهم، قلت لهم إيش رأيكم نقدم لكم نصوص لما ينتج حاليا في العالم العربي من طرف شعراء وأدباء غير معروفين كثير. فقالوا لي OK سعاد يا ريت، منيح. قلت لهم لأنه أنا نحب نعرف على الشيء الجديد. فشيئا بعد شيء يعني اخترت، وصلت لتقريبا 100 شاعر، فأخذت منهم 95 واحد وحدة، بين هال 95 فيه 64 شاعرة. كيف كانت ردود الأفعال على شيء جديد من نوعه بالعالم العربي شعريا؟ ردود الفعل عن الأنطولوجية لما طلعت في فرنسا اللي شافوها كلهم عجبتهم كثير. دور النشر يعني الناشرين والناشرات صار بالنسبة لهم شيء ككتالوج، فيهم يختاروا فيه أسماء للتعرف على شعراء، يمكن يختاروا منهم شعراء بدهم يطلعوا لهم كتب، ينشروا لهم كتب في فرنسا. مشاريع مستقبلية هيك، حلم كمان، حلم بتحققيه أدبيا؟ بالنسبة لمشاريع المستقبل أنا عندي كتب حتطلع، عندي كتاب صغير حينشر في آخر هذا الشهر، شهر أبريل، كتاب يحكي عن الاغتصاب بطريقة شعرية. هذا منشور في باريس من دار نشر، من ناشرة نسوية، لا يعني ما تنشرش إلا مواضيع نسوية يعني على ال féminisme. وعندي كتاب ترجمة للشاعر الكبير جدا المحبوب العراقي من كركوك، فاضل العزاوي. فاضل العزاوي ترجمت له تقريبا قديش من نص، يعني في كتاب يتجاوز 100 صفحة، حيطلع باللغتين، طلع من يومين في فرنسا، وهذه أول مرة يطلع كتاب، ينشر كتاب لفاضل العزاوي، وأنا هذا بالنسبة لي إنجاز مهم جدا. يعني هل تشتاقين للجزائر؟ أين هي؟ لا والله ما نشتاقش للجزائر، ما نشتاق لتونس. تونس حبتني وحبيتها، يعني تونس صارت بلدي. يعني لما نقول أنا، لما مثلا لما أغلط نقول رايحة على البلد، ما نقولش رايحة على البلد، نقول رايحة على تونس. هذا معنى إنه البلد ما عندوش معنى دائما يكون البلد الأصيل، أما البلد اللي اخترته، أنا اخترت تونس، اخترت تونس تكون بلادي الأولية، لأنه هيك يعني أنا ارتحت، كانت عندي حياة جميلة في تونس، وبعدي عندي حنين لتونس، ونتصور أنه في يوم من الأيام نرجع نعيش في تونس، لأني شوية كمان مللت، صار عندي ملل من فرنسا ومن الغرب ومن أوروبا. ليه مليتي من الغرب؟ مليت من الغرب لأنه يعني حكايته فارغة. okay، طب قولي لي شو يعني حكايته فارغة؟ حكايته فارغة لأنه صاروا هم بلدان قديمة بالنسبة للأشياء اللي صايرة حاليا، في ثورة، في انتفاضة في السودان وفي الجزائر، وهم هون يعني صاروا هم متخلفين بالنسبة لهالثورات. سعاد، إيش بتحلمي؟ إيش نحلم؟ نحلم نحلم بعالم يكون أسهل بالنسبة للنسوان، إنه نصيروا إحنا عايشين في دول فيها قانون وفيها على الأقل شبابنا ما يطلعش ويتغرب بالطريقة المرعبة اللي يتغرب بها، إنه يغرق في البحور. نحلم بعالم ما يصنعش جيوش وأسلحة يشتروها ناس يضربونا ويقتلونا بهم يعني. نعم. okay، شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. ممتع ممتع ممتع. اسمعي ملان، بعد عندي ملان أسئلة أسأل، بس لأنه أنت كمان وقتك مش لا نهائي يعني، بس إلي غير كثير وإلي دائما مجدد. شكرا لك. شكرا. bye bye. bye. עם סועד היו מלא חיבורים אישיים ומקצועיים, אבל היו שני משפטים שהיא אמרה ונחרטו לי בזיכרון. הראשון, זה שצריך להפוך את העולם למקום בטוח עבור נשים, רק שבעיניי זה לא תפקידן של נשים, אלא גם תפקידם של גברים בתור שותפים לתהליך הזה. המשפט השני, זה שהכתיבה הצילה אותה, הכתיבה גם הצילה אותי. אני חושבת שכתיבה זה כלי מאוד חזק שבאמצעותו אנחנו כנשים יכולות לשנות את המציאות. בשיחה הבאה שלי במסגרת שיחות מהמזרח התיכון, אשוחח עם אנס סלאמה, שהוא פליט ואמן פלסטיני, שגם הוא מנסה לשנות את המציאות בדרכו שלו. Ladies and gentlemen, this is Leonardo. This is Hassan, and we got an event. It's called Gaza Vision, baby. السلام عليكم جميعا، أنا اسمي عصام عدوان، منسق الجازا فيجن بقطاع غزة. הגעתי די במקרה לעמוד פייסבוק של עיסאם, צעיר מעזה שארגן תחרות בשם Gaza Vision, ביחד עם חבורה של בלוגרים שכותבים באתר שנקרא We Are Not Numbers. ما تنسوا تصوتوا للمتسابق اللي حبيتوا أداؤه، وأيضا ما تنسوا بالأهم تشيروا الفيديوهات. סקרן אותי לשמוע עוד, שלחתי לו הודעה ותיאמנו ראיון. مرحبا، كيفك؟ تمام تمام الحمد لله. انت عايش بالداخل؟ انا بالقدس هلا، هاي الغرفة تبعي. حلو، ان شاء الله بنزورها نحن. يا ريت يا ريت. على الفيسبوك تبعي كل ال feed ملان بالحكي عن ال Eurovision وعن كوبي ماري وعن كل هاد، فشفت انا post تبعك تحكي عن Gaza Vision. شو يعني ال Gaza Vision؟ انا كمنسق لمشروع فكرت انه احنا بدنا نعمل شيء مميز لغزة، شيء بيستخدم نفس الوسيلة اللي بتستخدمها اسرائيل في التطبيع، نحن بدنا نستخدمها في المقاومة وفي ايصال صوت الشباب في غزة، انه في عندنا مواهب قادرة ومواهب يعني بتقدر تنافس على المستوى الدولي. ناس بتغني روك، ناس بتغني بوب، لكن هاي المواهب بتعاني من الحصار وبتعاني من الاحتلال بالمقام الأول. يعني على سبيل المثال عندك فرق من غزة فنية وصلتها دعوة من الضفة، ولكن من خلال معبر ايرز تم رفضه. صفيني مرة. كل الأعداد هاي راح ناخذ 8 متسابقين، 8 متسابقين راح نسجل لهم فيديوهات احترافية، وبعد هيك راح يتم مرحلة التصويت على فائز واحد بالجازا فيجن. في مشاركة واحدة اللي شفتها أنا يعني راح أكشف، يعني أنا صوتت لها، ممكن تحكي يعني مين هي وقصتها، يعني إيش عنها؟ أكيد أكيد. غادة شومان هي طفلة انولدت فنانة بالمناسبة. غادة شومان أنا بعرفها وأنا كنت يعني تقريبا عمري 15 14 سنة. بالكليب اللي أنت شفته محمد أخوها اللي جنبها اللي بيعزف لها بالجيتار. والله. غادة عمرها يعني 20 سنة 21 سنة، فهي انولدت برضه من رحم المعاناة الغزية. حتى لو بتلاحظ بالأغنية تاعتها كلها بتحكي عن ملامح معاناة وبتحكي عن أمل وبتحكي عن حرية بالأساس. يعني مطرح ما داعس في حقل زهور جاي، دم الضحايا بكرة زنبق حمرا مضواي، يا سيدي القوي يا سيدي القوي، نحن الضعفاء بالأرض نرفض القوي، لا انت ولا حدا بيعرف شو الأيام خباي. إلو إلك السما. الشيء كان ناجح صح؟ أنا شفت إنه في 3000 صوت تصويت مصوت وهذا. صاروا 5000. 5000 عن جد؟ ما كنا متوقعين إنه احنا نستمر بسبب تعرف اللي هي بوادر الحرب الأخيرة ببداية شهر 5. بالضبط هيك حكوا بالإعلام الإسرائيلي إنه ما كانش بدهم الحرب عشان اليوروفيجن. مزبوط، إسرائيل ما معنية بحرب بسبب إنهم بدهم يستمروا باليوروفيجن، لأنها تطبيع وبدهم يلمعوا صورتهم بالإعلام الدولي. إنه إسرائيل تبين صورتها بشكل إيجابي هي مشكلة بالنسبة لك يعني. طبعا. يمكن السؤال البسيط اللي اليوروفيجن ما عم تقدر تجاوبه، هل ممكن متسابق من غزة يشارك بمسابقة اليوروفيجن الآن؟ فالجواب لا. ليش لا؟ ليش لا؟ لا، لأنه إسرائيل ما راح توافق، راح يقيموا المسابقة على اللي هي قرية الشيخ مونس اللي بتل أبيب. بالنسبة لي أكثر شيء معقد إذا تحكي عن مثلا الشيخ مؤنس أو عن أي، عن يافا، عن عسقلان، عن كل هاي المحلات، إنه في اليوم يعني ممكن 6 مليون يهودي، يعني ممكن في منهم خلقوا بنفس البيوت اللي هن بيوت أجدادك. فهل فعليا نحن، يمكن سؤالك، هل فعليا رحنا رجعتنا راح تزيل وجودهم؟ بالعكس، احنا ليش ما نعيش مع بعض؟ كيف؟ لا طبعا. انا راح اقول لك ليش، راح اقول لك ليش. على سبيل المثال عندك 70% من اراضي فلسطين الكاملة مش مسكونة اساسا، هذا واحد. الشيء الثاني انه احنا وجودنا او رجوعنا للقرى الاصلية هو خيار لازم ينعطى للفلسطيني. الفلسطيني حابب يرجع، حابب يرجع، ما حابب يرجع هو حر. كثير حابب ان اتعلم العبري بالمناسبة، كثير كثير، بس لانه وقتي ضيق ما في اي مجال ان نتعلمها حاليا. بس ان شاء الله بالصيف بفكر ان اتعلمها ان شاء الله. يعني ليش بدك تتعلمها اللغة؟ بالاساس لاني انا كثير عندي شغف باللغات، ويمكن السبب الثاني ويمكن الوطني اكثر انه انا برضه حابب انقل رسالتي باللغة العبرية. احكي لي بدك اياه وانا راح اترجمها يعني. لازم كلنا نقف مع بعض لنلغي التطرف، ولنلغي النظرة الدونيه، ولنلغي الصهيونية اللي بتلغي وبتعمل مشاكل ما بيننا وبتعمل فصل عنصري ما بيننا. احنا بغازا فيجن بدنا هاي الرسالة تنسمع. ممكن تبعت لي بعدين اسماء لموسيقيين من غزة اللي بتحبهن؟ غير شوية. غير، دائما بسمع عبري وانجليزي ف... اكيد اكيد، ممكن شاركه كثير موجودين عن جد. ولا يهمك. אל תעמידי פנים, דפנה. תמיד ידעת לאן אני נוסע כשאני קם בבוקר ונכנס לפורד אסקורט. ידעת בדיוק איפה אני עושה תורנויות לילה, ידעת בדיוק לאן מזעיקים אותי כשאני בכוננות. כשחזרתי הביתה יכולת להריח עליי מאיפה באתי. גם הילדים שאלו על הריחות האלה. לא היית צריכה דמיון מפותח כדי לדעת מה אני עושה שם. לכן חשבתי שאחרי 15 שנות נישואין, אני יכול לספר לך. לא, אני לא מפחד, לא מפחד. לתלונה הזאת אין שום סיכוי. עוד לא נולד חוקר השב"כ שימצא אשם במשהו. יש לי ייעוץ משפטי הכי טוב בארץ, גם השופטים מבינים את הבעיה. אם תסתמי את הפה, הילדים לא ידעו שום דבר. אל תשקרי, דפנה. את ידעת ושתקת, והשתיקה הזאת הייתה תמיד הסכמה. כן, ככה פירשתי אותה. היה לך נוח שאני מקבל משכורת טובה, שעות נוספות, קרן השתלמות ופנסיה, דמי הבראה והלבשה, ועוד מביא לך שמן זית מבית הבד בבקבוקים של קוקה קולה? לכולם נוח שמישהו אחר עושה את העבודה המלוכלכת. החרא הזה נתפס עם אקדח ושתי מחסניות בכיס. לא היה שם מישהו אחר במקומי, הוא לא היה נשאר בחיים. רק בגלל שפעלתי לפי ההוראות, הוא הצליח להגיש נגדי את התלונה המטומטמת הזאת. יש חוק שב"כ, יש פסיקה של בית המשפט העליון, יש הנחיות של היועץ המשפטי לממשלה, יש הנחיות פנימיות שנוסחו על ידי היועץ המשפטי שלנו, על פי ההנחיות של בג"ץ ושל היועץ המשפטי לממשלה. אני פעלתי בדיוק לפי ההוראות. חקרתי אלפי פלסטינים בשנים האחרונות, אחד הגיע לבית חולים, אולי שניים, לא יותר. אל תאיימי עליי, דפנה! את יכולה לקחת את הילדים וללכת לאן שאת רוצה. נראה אותך חיה יומיים בלעדיי. כן, את גם יכולה לקחת את הטויוטה, אני אעזור לך להכניס את המזוודות. אם אבא שלך ישמע למה עזבת, הוא לא יכניס אותך אליו הביתה. אם את נשארת כאן, אז את איתי עד הסוף, ואת לא מדברת על זה עם הילדים. בסדר, בסדר, אני אספר לך. טוב, זה קרה בדצמבר. בלילה של יום ההולדת שלך? ההורים שלך הזמינו אותנו ואת אחותך לארוחת ערב, לא זוכרת? התקשרת אליי כל שעה כדי שחלילה לא אשכח. חקרתי אותו, פתאום גיליתי שכבר מאוחר, מיהרתי. החזרתי אותו אזוק לתא שלו, הוא כנראה צרח, אבל אף אחד לא שמע. ואחרי שעתיים הידיים מתנפחות, נעשות כחולות. אחרי 3 שעות הם מאבדים את התחושה באצבעות. אני אומר לך את האמת, כל האמת. לא שמתי לב, שכחתי. הייתי עייף. הייתי צריך לקנות לך מתנה, להביא יין, להביא להורים שלך פרחים. אין לזה שום קשר לקהות חושים או לזילות בחיי אדם. עכשיו את מרוצה? יופי. עכשיו תביאי לי בירה. אתה רוצה לדעת משהו על האיש הזה? מה? אין לו שום מושג מה אנחנו הולכים לעשות לו. לא, אין לו. לא, אין לו. אין לו שום מושג בכלל על אף אחד מכמה וכמה דברים שהיינו יכולים לעשות לו. שנעשה לו. שנעשה. טוב, מה? כמה מהם? נעשה כמה מהם. לפעמים אנחנו עושים את כולם, אה? תפסת מרובה, לא תפסת. בלבול ביצים. בכל אופן, הנה הוא פה, הנה הוא יושב פה, ואין לו שום מושג קלוש מה אנחנו עלולים לעשות לו. טוב, מה, כנראה שדווקא יש לו מושג קלוש, אה? מושג קלוש, כן, כן, יכול להיות. יש לך. מה אתה אומר? בוא נגיד ככה, כנראה יש לו איזשהו מושג, כנראה יש לו איזשהו מושג, אבל בסופו של דבר הוא קורא עיתונים. איזה עיתונים? כאן אתה צודק. מי? מי זה בכלל הכוס הזה? מה, איזה מין חקלאי או מרצה לתיאולוגיה? הוא מרצה לתיאולוגיה מזוינת. מה אתה שר? ומה ביחס לאשתו? לנשים אין נטיות תיאולוגיות. אני לא יודע. אני דווקא הייתי מתווכח על השאלה הזאת עם אמא שלי לעתים קרובות. איזה שאלה? אתה יודע, השאיפות התיאולוגיות של נשים. מה היא אמרה? היא אמרה... אני לא מצליח להיזכר. כוס אמק! חזיר מזוין! אתה יודע מה ממש מאכזב אותי? מה? זה רמת הבורות שאופפת אותנו. אני מתכוון שהזין הזה... פעם האחרונה קראת לו כוש. מה? בפעם האחרונה קראת לו כוס, עכשיו אתה קורא לו זין. כמה פעמים צריך להגיד לך? אתה חייב ללמוד להגדיר לך את המושגים האלה ולהיצמד אליהם. אתה לא יכול לקרוא פעם אחת כוס ופעם אחת זין. המושגים האלה סותרים ההדדי. ההדדי. די. די. אתה היית עושה בושות בכל קבוצת דיון לשונאית, שמע לי. אלוהים אדירים. לא. מה, אני באמת הייתי? לחלוטין. ואתה יודע מה זה אומר מבחינתך? אתה יודע מה זו שפה בשבילך? כן, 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 אני בהחלט יודע. כן, אתה יודע. תמיד מבייש הזה פה לדוגמה. הוא דוגמה סוג א', אתה מבין למה אני מתכוון? לפני שהוא הגיע אליו היה מספר חזק, הפה שלו לא הפסיק להפציץ, לא הפסיק להעמיד בספק רעיונות מקובלים. עכשיו, בגלל שהוא חושש ממה שהולך לקרות לו, הוא הפסיק עם כל זה, כבר אין לו מה להגיד. הוא פחות או יותר סגר את העסק. אני מתכוון שפעם, לפני לא כל כך הרבה זמן, האיש הזה היה בעל חזון, נכון? בעל עקרונות. עכשיו הוא בסך הכל זין. או כוס. אנחנו אפילו עוד לא גמרנו איתו. אנחנו אפילו לא התחלנו. לא, לא, עוד אפילו לא גמרנו איתו. עוד אפילו לא גמרנו איתו. בעצם אנחנו לא התחלנו. ועדיין מחכה לנו אשתו. בדיוק, עוד לא גמרנו איתו, אפילו עוד לא התחלנו, ואנחנו עוד לא גמרנו עם אשתו, אה? אפילו לא התחלנו. מה אתה עושה? אני מת על זה, אני מת על זה, אני מת על זה. אני חייב לספר לך. אני חייב לספר לך, אני לא יכול לספר לאף אחד אחר. בסדר, בסדר, טוב, קדימה, מה אני מספר לי? אני מרגיש טהור, כל כך טהור. טוב מאוד. אתה צודק. בצדק אתה טהור. אתה יודע למה? למה? כי אתה שומר שהעולם יהיה נקי לדמוקרטיה! אני עומד ללחוץ לך את היד. וגם הוא יעשה את זה בערך בעוד 35 דקות.